الفراخ المشوية في كيس حراري يا جماعة. النهاردة بقى عملنا أحلى فرخة مشوية في كيس حراري مع شوية رز أصفر كده خطيرة جدا. أول حاجة معايا فرخة غسلها كويس جدا، بفتحها كده عندي بالسكينة من كل ناحية كده، من الصدر ومن الوراك من الجنب يا جماعة. أنا دلوقتي بعمل الفتحات دي علشان دلوقتي هعمل لها حتة تتبيلة خطيرة جدا وروعة. أول حاجة معايا بصلاية مبشورة، عليها حبيتين طماطم مبشورين كمان، ومعلقة كبيرة من دبس الرمان. اللهم بارك. ادي وبروح بقى نازله عندي كمان بمعلقه كبيره من تتبيله المطاعم اللي احنا عملناها مع بعض. وبعد كده بقى بنزل عندي بكركم وكمون وفلفل اسمر وملح وكمان مرقه الدجاج وكمان بهارات المشويات، اي حاجه يا جماعه، معلقه صغيره كامله. اللهم بارك. وبخلط بقى كل المكونات كده مع بعض مع شويه من الزيت. وبعد كده بقى بمسك التتبيله الجميله دي، بعملها بقى ايه في جلد الفرخه من جوه. اللهم بارك. شايفين بقى حضراتكم بغرق بقى ايه التتبيله كده في الفرخه، ما شاء الله تدي طعم ونكهه مميزه جدا للحم الفراخ. اللهم بارك. هنا بقى بجيب عندي كوبايه رز غسلاها كويس جدا ومصفياها، بنزل عليها بقى بكبده الفراخ مقطعاها كمان، ومع نص معلقه كده صغيره من الملح وكمان الكمون والكركم والفلفل الاسمر. بخلط بقى كل المكونات كده مع بعض، وهنحشي دلوقتي فرختنا الجميله يا جماعه، ما شاء الله. هنا بقى بحشي تحت الوراك وكمان تحت الجلد، وعندي الزور كمان بحشيه. لازم مش تخلي مكان يا جماعة، لما لازم تحشيه بيدي تطعيمة في السوا، بيبقى مميز جدا وأحلى رز حشو هتاكلوه في حياتكم، ما شاء الله. هنا بقى بروح مقفلة عندي بمعلقة صغيرة، ما شاء الله. شايفين حضراتكم بتقفلي بسرعة جدا. دي أول خطوة عملناها مع بعض. بعد كده بقى بجيب عندي 3 حبايات من البطاطس، حبايتين طماطم، حباية بصل مقطعاهم شرائح كلهم، بنزل عندي بقى ببواقي التتبيلة الأولانية يا جماعة. بروح بقى مقلبة بقى كله كده مع شوية صغيرين من الملح والفلفل الأسمر والكمون. أقلب بقى وأجهز عندي الكيس الحراري معايا. الصينية مش بتدينيها أي حاجة خالص، زي ما هي كده بتحطي عندك الفرخة في الكيس الحراري، وبعد كده بقى ايه بتفردي عندك الخضار اللي انا حطاه، ما شاء الله. دي انا حطيت بقى كل بواقي الخضار كده معايا. الكيس الوسط خد معايا الكمية كلها، ما شاء الله يا جماعة. شايفين؟ وبواقي التتبيلة كمان نزلتها. بقفل بقى الكيس كويس جدا، بربط عليه. بتخش الصينية بقى دي لمدة ساعة يا جماعة، بتستوي، بتبقى خطيرة جدا. بس قبل ما ندخلها بنعمل فتحات كده في الكيس، ما شاء الله. شايفين شكلها روعة جدا. هنا بقى الفراخ بتستوي، تعالوا بقى نعمل شوية رز خطيرة جدا. معلقة سمنة كبيرة يا جماعة، بنزل عليها ببصلاية متقطعة صغير مع قرن فلفل أخضر بارد. أشوح بقى كده البصل مع الفلفل، ما شاء الله. وبعد كده أنزل عندي بحبيتين طماطم مبشورين وجزراية مبشورة. أبهر بقى عندي معلقة قرفة صغيرة كاملة، وكمان معلقة كركم كبيرة، ما شاء الله، ومعلقة صغيرة من مرقة الدجاج. اللهم بارك. بقلب بقى بشوح كده كل البهارات الأول، وبعد كده بنزل عندي بالمية أسيبها تغلي معايا. وبعد كده بروح نازلة عندي بكيلو الرز غسلاه ومصفياه كويس جدا من أي مية. أشوف إن احتاجت ملح معايا بظبط، مفيش أي مشكلة خالص. شايفين حضراتكم اللون بعد ما تشرب معايا جميل وروعة، وطعمه مميز جدا وأحلى بكتير من الرز البسمتي يا جماعة. هنا بقى فرختنا الجميلة طلعت معايا، بفتحها كده بالراحة جدا لأنها سخنة جدا في الكيس الحراري، ما شاء الله. بقدمها بقى بالشكل ده مع بقى ايه احلى رز بقى اصفر بعد ما استوى معايا، مميز وخطير وسهل وبسيط وبطريقة رهيبة وروعة، ما شاء الله. شايفين حضراتكم البطاطس مستوية معايا وشكلها تحفة وخطيرة جدا. اللهم بارك. احلى صينية بقى يا جماعة. شايفين الفراخ كمان مستوية ودايبة كده، اللهم بارك، روعة جدا. اتمنى حضراتكم تجربوها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.